Salam alaikum, bonsoir mes chers followers. Donc راني رجعت باش نعطي لكم معلومات par rapport quand est-ce qu'on peut dire qu'on est français. Voilà. وقتاش يقدر يقول الإنسان عندي حق في الجنسية. بون كاين قداش النوع. يقدر الواحد يكون فرنسي خاطر ماش زايد في فرنسا قبل la date d'accession à l'indépendance du pays ويكون لو بارون تاعو هو في ذاته زايد قبل الاستقلال تاع بلادو، تعتبر شغل حتى هو زايد في فرنسا. هذه يسموها لو دوبل دروا دو سول à condition يكون زايد قبل أول جانفي 1994. Le simple fait d'être né en France ne suffit pas. باش تقول أنا راني زايد في فرنسا سي بون شو فرونسي نو، ما تكفيش. لازم يكون باباك ولا أمك، لازم واحد فيهم يكون زايد في الجزائر قبل أول جانفي 1963. بون هذا بالنسبة للناس اللي زادوا في فرنسا. درك حنا لوين نرجعوا للعدد الكبير تاع الناس اللي خلقوا في الخارج وتابعين لي فرونسي ني et établis hors de France, ما nés à l'étranger. بون باش يكون عندك حقوق باش تطلب السي ان اف، واش لازم لك؟ يقول لك سوا واحد من مواليك تكون عنده une déclaration reconnaissance، سوا يكون عندك un CNF، le parent تاعك عنده un CNF obtenu en France، soit يكون عنده un décret de naturalisation ولا de réintégration في فرنسا. بس هذه ناس اللي داو الجنسية en se naturalisant ولا بلا réintégration فيها شروط يعطيوها له وولادو يسالو في حالة وين هاد الولاد هادو يكون العمر تاعهم قل من 18 سنة ويكون لو بارون يكون مسجلهم. سما كي يطلب الجنسية ليه هو لكان ما سجلش ولادو مينور سي با لا بين يكسروا رسانهم ما يمدوها لهمش. وعندك بالنسبة للناس اللي داو الجنسية فرنسوية باغ لي في دو مارياج، مرتو فرنساز بعد 4 سنين ولا 5 سنين معيشة مع بعضهم عنده حق باش يطلب الجنسية. بصح ولادو الولاد اللي رايحين يكونوا لكان نقولوا الانسان هذا كانوا عنده ولاد قبل ومن بعد ولا فرونسي بارلي في دو مارياج، حتى هو لكان الانسان لكان لونفون هذاك لازم يديكلاريه. لو كان ما يديكلاريهش ما يستعرفوش به. نعطي لكم مثال، واحد نقولوا مثلا زايد واحد دار الجنسية تاعو en l'an 2000 دار une demande de ce qu'on appelle une souscription, une déclaration de nationalité française par l'effet du mariage. خلاص داها en l'an 2000 سما il est devenu français automatiquement. اللي رايحين يزيدوا après l'année 2000 ils sont français, il y a pas de souci. لكن عنده أولاد من زواج واحد آخر وزادوا قبل لاني 2000، مثلا نقول له كان متزوج في الجزائر عنده المرأة عنده الولاد صغار طلق مرته وطلع لفرنسا تزوج دا قاورية صايي دار لا دوموند من هنا وعنده طفل نقول له مثلا اجي دو 10 ans il est mineur، باباه il est français خاطر ما دار لا ديكلاراسيون باش يولي فرنسي. بصح لو كان باباه ما يديكلاريهش باللي عندي طفل في الجزائر وهاي النقمة تاعو ويدير له ملف خاص ليه هو باش يسجلوه في نونت باللي هو عنده طفل، يدير له لا ترانسكريبسيون تاع النقمة تاعو في نونت في الوقت وين يكون يطلب الجنسية. ما يديرهاش من بعد خاطر ما كي يدير الجنسية طفرت ما عادش يقدر يسجلهم. هادوك سي با لا بين يكسروا رسالهم. دونك راني فهمتكم، راني قاعد نفهمكم
وشي les différentes formes de nationalité française. Ça c'est le premier cas. راح دركا نوليو le deuxième cas هذا spécialement les pays qui étaient sous indépendance. Donc, يقول لك, on est toujours français par filiation lorsque l'un de ses parents jusqu'à la 5e génération dispose. واش لازم يكون عنده؟ soit يكون عنده un jugement تاع المحكمة, soit يكون عنده un décret de naturalisation خرج من التريبيونال تاع البلاد اللي ساكن فيها, à la condition هو فيها شروط, يقول لك لازم لو دوكيومون هذا لازم يكون était au préalable enregistré en France, ou bien soit تجيب جوجمون تاعك هذا ولا تجيب الديكري تاعك تبعثو لنونت يسجلوه, كي يسجلوه باش هذيك الساعه يولي فالابل تنجم دوموندي به سي ان اف. لا فوتوكوبي ما تكفيش, لا فوتوكوبي يطيشوها لك, يقول لك سي افو دو بروفي كو فوز ايت فرونسي. لكان لو بارون تاعك هذا دار الجنسيه, لكان دار اون دوموند دو ناتوراليزاسيون وعطاولو الجنسيه لتما في المحكمه تاع بلادك, كي تبعث لنا لا فوتوكوبي تاعها تاع الجوجمون هذا رانا ما نستعرفوش به. الجوجمون هذا باش يكون فالابل عندك زوج حلول, سوا تطلب الجوجمون هذا على يد وكيل دولة, وكيل دولة هو اللي راح يمثلك لو جوجمون تاع جدك ولا تاع جد جدك, وكي يعطيلك الجوجمون اوتوماتيكمون راح يكون فيه لو كاشي تاع لو غريفيي اون شيف تاع المحكمة. كي يكون فيها لا غريف تاع لو غريفيي اون شيف تاع المحكمة يولي فالابل. أو لا كان وكيل دولة قالك أنا ما نعطيلكش, تقدر أنت تجيب هذيك لا فوتوكوبي كي ما تكونش ليغاليزي تبعثها لنونت. نونت واش راحين يديروا حتى هما التفتيش, كي تبعث لهم لا فوتوكوبي راحين يطلبوا لوريجينال من العدالة. نهار العدالة يبعثوا لهم لوريجينال هذيك الساعة يوليو يبعثوا لك هما اون كوبي سيرتيفيي كونفورم à l'original, يسجلوك ويبعثوا لك لا كوبي كونفورم, ولا كوبي كونفورم كي تجيك على يد القنصلية ويكون فيها الكاشي دو كونسولا باش هذيك الساعة تقدر تطلب الجنسية. يخطي هاد الأمور هادو باش تقول راني لقيت الديكري واني سايي سي بون منا هذا كل سي با فالابل. واللي يقول لكم فالابل أو قاعد ينصب لكم باش يدي لكم الصور برك, هذا ما كان. دونك لهنا واش يقول لك d'un jugement de nationalité, d'un décret de naturalisation française émis par les tribunaux des anciens départements français, c'est-à-dire les pays qui étaient sous le contrôle de la France, à la condition que ce document ait été au préalable enregistré en France, ou bien qu'il ait été obtenu dans un tribunal par le biais d'un juge ou bien du procureur de la République avec tampon. لازم يكون فيه لو طامبون تاع وكيل دولة ولا الطامبون تاع الجوج ولا الطامبون تاع غريفيي اون شيف, موش اي غريفيي, الشيف تاع لي غريفيي هو اللي يمضي لك فيها. La simple copie de ce jugement, قال لك لهنا, n'a aucune valeur juridique pour faire une demande de CNF, sauf يكون عنده قوة في حالة وين يكون مسجل في فرنسا par le biais du SDANF. دونك واحد ما يكذب عليكم, واحد ما يقول لكم لا هك لا هك. بالنسبة لي ديكري, واحد يعطي لك ورقة يقول لك هاو الديكري تاعك, الورقة هذيك ماهيش فالابل. الورقة هذيك باش تولي فالابل لازم تفوت على لو SDANF ministère de l'intérieur à Nantes, هذه الأولى. لكن le procureur de la République دار لك اون فوتوكوبي على الريجيست اوريجينال ودار لك فيها الامضاء تاعو بالطونبون تاعو, هذيك ثاني سي فالابل. بصح الكثريه تاع لي دوموند كيما الناس اللي راهم يتصلوا بيا بدي فوتوكوبي ما نعرف منين يجيبوا فيهم. قال لك واحد جبتها من عند صاحبي, وقال لك واحد جبتها من عند ليكريفان بوبليك, قال لك عندي انا صاحبي افوكا راه شاف الكريفي صورها لي سرقه وعطاها لي. هذا كل ما ياكلوش. هذا واش راح نقول لكم. سورتو راني نهضر مع جماعة تيزي وزو اللي راهم قاعدين يشريو في لي ديكري 10,000 يورو. الديكري تاعك تاع 10,000 يورو هذاك
شغلك شريت بابي دومبالاج طبق فيه الخبز تاعك وروح للدار. il n'est pas valable. أي إنسان اللي تكلح وجاب الورقة هذه من عند جماعة، أنا ننصحكم ورقيكم نتوما ديريكتومون اتصلوا بلو SDANF باش يديروا لكم لوثنتيفيكاسيون. كي يديروا لكم لوثنتيفيكاسيون اوتوماتيكمون الورقة تاعك كي تكون موجودة، خاطر ماشهم رايحين يتصلوا بالعدالة منين جبت انت الورقة تاعك. كي يتصلوا بالعدالة تاع الجزائر، العدالة تاع الجزائر تدزلهم، وقتها تدزلهم كي تكون الورقة صحيحة. كي تكون الورقة ماهيش صحيحة مزورة، واش راح يدير لك الكريفي تاع التريبيونال؟ راح يدير تفتيش، يشوف ويعاود يجاوب النوط، يقول لهم يا ولدي انت لا كوبي هذه اللي دزيتها لنا راهي ما تكزيستيش عندنا، تسمى كلحوك. دونك يفو فير اتونسيون في هاد الامور. اي ورقه تجيبوها من عند جماعه، واحد يقول لك اني لقيت لك الديكري سي با فالابل، واحد يقول لك اني لقيت لك جوجمون سي با فالابل. لي جوجمون لي ديكري هادو لازم يتنداروا على يد وكيل دوله ولا يد الجوج تاع بلادك. وكي يكونوا هما ما يحبوش يديروا لك، تقدر دير اون دوموند سوا بار ايميل سوا بار كوريي فيها ملف صغير، باسكو يفو يتابليغ لا فيلياسيون. لازم الانسان هذا اللي راك تقول له جدي لازم تبين لهم بلي صح او جدك بلي هو تابع ليك. دونك فيها ملف وفيها بريات تفهمهم مليح بلي جوجمون هذا راني جبته من العداله، هاي فوتو سامبل فوتوكوبي، ماذا بكم سجلوه وبعثوا لي لوريجينال. راني راح ندير اون دوموند دو CNF، جو سوي فرونسي با فيلياسيون. فرنسا ما تعكس حتى واحد، كي دير لا دوموند تاعك قانونيا يبعثوا لك، ما كان حتى مشكل. دونك هذه راني نقولها لكم اخر مره. دركا الموضوع تاع اليوم نجي للناس اللي راهم دايرين لي دوموند دو CNF. دونك قلنا الجماعه اللي يدومونديو سكون ابل، كاين اللي عندهم حق باش يديروا CNF وكاين اللي ما عندهمش حق باش يديروا CNF. بصح دركا المشكل اللي صرا سكو الناس لي فري دوموندور دو CNF تلقى العدد تاعهم بالك 2000 2500 3000، واللي ما عندهمش حق في 50000. ال50000 هذو اللي ما عندهمش حق في CNF وقاعدين يدزوا في الدوسيات au niveau du pôle de la nationalité، هذوما هما اللي قاعدين يعطلوا في لي فري دوموندور. انا نشفى بكري ان فري دوموندور قبل ما تخرج العفسه هذه تاع اونسيان كومباتون، كانوا يبعثوا لي دوموند تاعهم من فرنسا، يروحوا للبلديه يعمر له النقمه ديريكتومون، يعمر له ليتا سيفيل بالستيلو، الشيء اللي مكتوب في الريجيست يعمرو قد ما يكون فيه حتى غلطه يدزوا لهم. كانوا لي CNF يتمدوا في عام، هذا اللي طول 18 شهر، ومن بعد ولاو خرجوا لنا الدعايه تاع لي زونسيان كومباتون. كي خرجوا لنا الدعايه تاع لي زونسيان كومباتون ولات الناس كل تفتش على لي زيكستري دو سيرفيس. بون نقول لكم دونك لهنا عندنا القائمه تاع الناس اللي عندهم حقوق يعني تاع الجنسيه، ما نهضروش عليها اليوم، نهضروا غير على لي فو دوموندور. دونك هادو اللي راهم يحبوا يبينوا رواحهم، فهم باللي يحبوا يدومونديو الجنسيه بار فيلياسيون. تلقى واحد يدير لا دوموند بليكستري دو سيرفيس، انا ما فهمتش انا كيفاش هذا يروح يدير دوموند دو CNF بليكستري دو سيرفيس. هذا سوا الاخر كيف يقولوا له، سوا ليكريفان بوبليك مبوقل، سوا على بالو قاعد يمشي فيه في الغلط على اساس باش يكتب له البريه يديلو هذيك 100 ولا 200,000، سوا حاب يسكروكيه يقول لك انا دركا كي ندير له دوموند CNF. بون واش يربح لا دوموند دو CNF، يربح ليتا دافونسمون، يربح. انا نعرف دي زيكريفان بوبليك اللي داروا لي كليون تاعهم داروا لهم دي دوموند دو CNF على حساب ليكستري دو سيرفيس، ولا على حساب لو ديكري مور بور لا فرونس، ولا على حساب لو ديكري تاع لا ليجيون دونور، ولا واحد يجيب له ورقه يقول له انني كنت ولد حركي، يقول له تسال سي فو. هادو كل راهم كذوبات. فيهم واحد عنده جده حركي وجا عندي انا وورالي واحد الورقه قال لي شوف ترى، طليت على الورق تاعو لقيته عنده 11 سنه هو يجري على الجنسيه. قلت له شكون يخدم لك هادو؟ قال لي الكاتب فلاني. قلت له جيب لي الدوسي تاعك نطلع عليه.
هذا كي عاد حركي بالك عنده اون ديكلاراسيون ريكونيتيف، ولكن بعد ما جاب لي ورقيه واش لقيتو؟ لقيت باللي لو حركي هذا عمره ما خرج من الجزائر. كيسك سافو دير؟ سافو دير ما عندوش ديكلاراسيون، بيسك لي ديكلاراسيون ريكونيتيف يتنداروا غير في فرنسا ما يتنداروش في الجزائر. عطاو لهم مهله بين 62 67، اللي يحب يبقى تحت السيطره تاع فرنسا يدير لا ديكلاراسيون دو ريكونيسونس، هذاك يبقى يرست فرونسي. اللي ما دارهاش او وضر الجنسيه تاعو، لونسيان كومباتون وضر الجنسيه تاعو كيما لو سيفيل. سي لا ميم شوز لي الجيريان كامل. دو لو ستاتيو اللي كان عندهم ستان ستاتيو لوكال موش كومان. واتصلوا بيا اخرين قالوا لي باللي حنا رانا سمعنا باللي اللي جا في الجيش il devient automatiquement français. بلا ما هذه ثاني كذبه، هذه سي با فري، سي فو. اي واحد سوا في وقت نابليون، سوا في وقت سيناتوس كونسولت، سوا في لي دوموند دو ناتوراليزاسيون، سوا يكون الشيف تاع لي قايد تاع العالم كامل، ولا يكون كان ديبوتي في وقت فرنسا، ولا يكون واش يكون، ولا يكون حتى كولونيل، لازم يطلب الجنسيه تاعو. حتى من الناس تاع لا لوا جونار كي قالوا لهم اون ريميرسيمون لا فرنسا راهي قررت في عام 1919 باش يعطيو لهم الجنسيه. بس على الجنسيه هذيك باش يعطيوها لهم ما داوهاش اوتوماتيك، لا، داوها سور بروبوزيسيون دو مينيستير دو لا ديفونس، الجيش اللي دخل روحو. زايد عليه هذيك الناس هادو اللي شاركوا في الحرب العالميه الاول كي عيطوا لهم قالوا لهم فوالا عنده ورقه قدامه، اسكو فو فولي ايت فرونسي؟ لا كان سيني على الورقه هذيك راك تلقاها او نيفو دو مينيستير دي زارمي تاع فرنسا. المعلومه الاول تلقاها عندهم قبل ما تكتب اس دي ان اف، سي لي ديفونو فرونسي سور بروبوزيسيون دو مينيستير دو لا ديفونس قادر تلقى. يفو با تروح ما فيهاش هذيك ما تلقاها لا في اللوجيسيال لا عند فلان لا عند فلتان. هادو نهضر على لي زونسيان كومباتون تاع لا بروميير غير مونديال. لا كان سيني عليها il est français، لا ما سينياش ما يستفادش بها. لا ناسيوناليتي فرونسيز سو ني با ان كادو. فرنسا استعرفت قالك وي فوالا. وحتى ولو كان قوانين يقولك كالكان كي مور بور لا فرانس وخلى ولادو صغار عطاو لهم الوقت حتى ل 18 باش يولي فرونسي. انسان اللي شارك في الحرب ومات في الحرب وخلى ولاد صغار، ولادو هادو كي يلحقوا لاج دو 18 عنده حق باش يطلب الجنسيه. بس على ما طلبش الجنسيه قبل 18 سايي طفرت. دونك هاد النوع هذا تاع لي زونسيان كومباتون اللي قاعدين يقولوا حنا نسالوا في الجنسيه، راكم قاعدين تعطلوا في خاوتكم. او كاين جماعه اللي عندهم الحقوق سكون ابل لو سي ان اف بار فيلياسيون، سوا عنده باباه عنده ان سي ان اف، سوا عنده une déclaration de reconnaissance de la nationalité، سوا عنده un décret de naturalisation original موجود عنده. هادو كل يسالوا في الجنسيه à condition خاطر ماش هما كي تبعث لهم الورقه هذيك غير كافيه، هم يقول لك لوريجين دو لا ناسيوناليتي منين جات. خاطر ما الجنسيه فيها قداش النوع. لكن انت راح تطلب لا ناسيوناليتي بار فيلياسيون. نعطي لكم مثال، بعثت لي واحد المراه عندها باباها طلب الجنسيه بار ريانتيغراسيون، عطاوها له في عام 2004. بون هي زايده في عام 70، صافي كومبيان؟ صافي نهار باباها دا الجنسيه في العمر تاعها 34 سنه. ما تسالش، هي رجعت لي قالت لي لا، قالت لي راك غلط نسال ذراع. قلت لها مال الله يسهل، كي عاد يتسالي ذراع شوفي بالك ماكرون يعطيها الكادو من عنده. اون توليكا خليتها ما زدتش كسرت راسي معاها. وكاينه النقطه الثانيه، لو تكون هي مينور في الوقت وين باباها دوموندا الجنسيه لازم يديكلاريها
لو كان ما يسجلهاش لو جور دو لا ديكلاراسيون دو لا ريانتيغراسيون، انا غدوه راح ندير اون دوموند دو ريانتيغراسيون عندي 4 ولا 5 ولاد مينور. لو كان ما نسجلهمش نهار اخر ولادي كي يوليو ماجور يحبوا يدومونديو الجنسيه، بالنسبه لي انا ما يمدوها لهمش، يقولوا لهم فوتر بير نو فوز با ديكلاري. لا ديكلاراسيون ماهيش سهله، كي يجي يديكلاري ولادو لازم ليفري د فامي، لازم هذيك لازم هذيك، فيها ملف قد سخط. وبزاف بزاف اللي هربوا من هذا الشيء راحوا لفرنسا داو قاوريات، خمم على روحه ما خممش على ولادو. عنده المراه خلاها في الجزائر، طلقها، عنده معاه 3 ولا 4 ولاد خلاهم صغار، راح هو دار الجنسيه وحده وما ديكلاراش ولادو. علاه ما حبش يديكلاري ولادو؟ خاطر ماش هذيك الجنسيه بار لي في دو مارياج اوتوماتيكمون فيها ريسك. لو كان يديكلاري ولادو قادرين يرفزوها له على جال الولاد. دونك الناس هادو ما يحبوش يريسكيو، يقول لك انا هو صح لو كان يطلبها المره الاولى يقدروا يرفزوها له، يقدر يعاودها المره الثانيه يرفزوها له، يقدر يدومونديها يدير اون اكسيون اون جوستيس، قال لك انا ولادي تابعين لي انا، يضرب عليهم الطابله ثم باش هذيك الساعه يعطيوه الجنسيه ويسجلوا له ولادو. هذه الفكره هذه شكون اللي دارها؟ قليل اللي داروها. دونك يعني de ce côté-là il faut pas vous faire d'illusions. هادو لي زونسيان كومباتون اللي راهم قاعدين يدومونديو في الجنسيه، لا كان عندك ان سي ان اف ولا كان عندك ان ديكري دو ناتوراليزاسيون مسجل في نونت، موش لي فوتوكوبي هذوك اللي راكم تجيبوا فيهم. دونك ما تكسر راسك ما والو في هذا. دونك هذا هو الشيء اللي بغيت نقوله لكم. لي ديفيرون مود داكيزيسيون دو لا ناسيوناليتي فرونسيز، هذا كل يعني سي ان تي ريزومي تاع الناس اللي يسالوا في الجنسيه والناس اللي ما يسالوش. العنوان تاع لا فيديو تاع اليوم سي لي فري دوموندور اي لي فو دوموندور دو سي ان اف. دركا ولي فري دوموندور ولاو تقريبا العدد تاعهم 10% و90% كامل تاع طبلعيط. يقول لك انا عندي جدي دار لاندوشين، عندي هكا دار خدم في الفيتنام، دار هكا دار هكا. ما كانش لو كان ما يطلبش الجنسيه ما يمدوهالوش، ني با فرونسي. دونك ليكستري د سيرفيس ما ياكلش، لي ديكري تاع مور بور لا فرونس ما ياكلش، لي ديكري تاع لا ليجيون دونور ما ياكلوش. اخرين اتصلوا بي انا قال لي عندي ديكري تاع جدي، قلت له عطيني الورقه تاعك. كي بعث لي الورقه تاعو واش لقيت اون ليست، بعث لي ليست على لا ميموار دي زوم باللي يخدم الجيش. سي كيف سي با اون بروف دو ناسيوناليتي. وكي تروحوا للجورنال اوفيسيال تلقاو الاسامي تاع موليكم في الجورنال اوفيسيال. لو جورنال اوفيسيال هو فيه الاسامي تاع الفرنسيس وفيه الاسامي تاع لي زيترونجي. غدوه تروح لفرنسا تشري ان بار، تشري قهوه، بعد ما تفوت عند النوطير وكل تشري قهوه وانت جزائري. نهار تكمل الامور تاعك مع النوطير اي تخرج في الجورنال اوفيسيال باللي راك شريت قهوه وانت ماكش فرنسي. وكان اخرين يجيو عندي يقولوا لي اني لقيت ورقه عندي جدي شرا ملك في وقت فرنسا. شكون اللي ما شراش ملك في وقت فرنسا؟ في وقت فرنسا كانوا الاملاك هادو تاع النوطير كانوا بكري عندهم زوج قوانين، كان اللي تابعين لو دروا لوكال وكان اللي تابعين لو دروا كومان. دونك الانسان كي يروح نقولوه شرا تراب ولا شرا باطيمه ولا شرا اي حاجه ويروح عند النوطير باش يرجعها باسمه، النوطير واش راح يقول له خير، لكان تسلك لي تاكس وتسلك الربا وتسلك الامور هذوك كل تولي تابع سكون ابل لو فرونسي دو دروا كومان. هذيك الساعه بالورق هذوك étant donné qu'il s'est conduit comme un citoyen français de droit commun عنده حق غدوه يروح يدير une demande de naturalisation. قال لك انا je suis un citoyen français, je respecte les lois de la République française، راني نسلك في الغرامه تاعي، راني نمد في الربا، هما يخدموا بالربا نورمال. اما هذاك الوقت الناس تاعنا كانوا يقولوا لا الربا حرام كي يروح. دونك ما كانوش يحتموا عليهم، كانوا يقولوا لهم يعطوا لهم عقد ويحطوا لهم فيه
الاخر indigène musulman كي يحط لهم indigène musulman ولا يحط له français musulman, ça veut dire qu'il n'a pas les mêmes droits que le français de droit commun. donc يجيوكم البلاطيه ويقولوا لكم هاي هذه بيان وكلش. فرنسا راهي درت لكم في لي سيت انترنت تاعكم لي سول بروف اللي عندكم باش تبينوا باللي لو بارون تاعكم يكون فرونسي. لازم تكون لا بيس ديدونتيتي. انا نهضر على الجزائريين valable après le 1er janvier 1963. نعطي لكم une autre liste هذه بون فوالا نحلوها. بون واش عندنا لهنا طابلو ريكابيتولاتيف تاع l'accession à l'indépendance. بون عندنا الجزائر date d'accession à l'indépendance 3 juillet 62. بصح يقول لك attention عندنا التاريخ اللي رانا نخدموا بها pour les demandes de nationalité française après le 1er janvier 63. راهم كاتبينها لهنا راكم تقراو فيها باينه قد سخط. دونك l'indépendance تاع الجزائر حسبوها من 1er janvier 63 en matière de nationalité française. عندنا لهنا البنين 1er août 60, Burkina Faso 5 août 60, Centrafrique 13 août 1960 etc etc. هادو بالنسبه للبلدان اللي كانت محتلتهم فرنسا. وعندكم ناس اللي كانوا سو بروتيكتورات هادو شغل كانوا تحت حمايه فرنسا. تونس يحسبوا لهم à partir du 20 mars 1956. المروك 1er mars 1956. Togo 27 avril 1956. دونك لي دوموند اللي تنداروا على حساب لي دات هادو. حنا بالنسبه للجزائر حنا لا دات اللي رايحين نحكموا لا دات du 1er janvier 1963. داكور بون هادي حاجه. دونك نتوما لي زونسيان كومباتون لا كان ما عندكمش une pièce d'identité valable après le 1er janvier 63 ولا عندك un décret de naturalisation مخدوم في نانت ولا un jugement باللي d'accession à la nationalité française ويكون حتى هو مسجل في نانت سي با لا بين تكسر راسك. ولا يكون عندك ان acte de naissance tiré des annales بارابور لباباك ولا جدك ولا بوي جدك. وهذيك الورقه تاع لي زانوم في ذاتها بعد ما تكفيش. خاطر ماشهم يقولوا لك الانسان هذا اللي زاد فرونسي لازم تجيب لنا لوريجين دو لا ناسيوناليتي تاعو. هذيك ثاني فيها تكسر الدماغ. دونك بالنسبه لي زونسيان كومباتون اني لقيت قداش باج فيسبوك اللي يحكيو على لي زونسيان كومباتون راهم قاعدين يمدوا لكم في المعلومات في الغالط. هم قاعدين يتمسخروا بكم. راهم قاعدين يقولوا لكم نجيبوا لكم لي ديكري. واحد ما يقدر يجيب لو ديكري انت برك اللي تقدر تجيبو كي يكون عندك كي تكون مثبت تكتب النونت لكن عندك يبعثولك لكن ما عندكش ما يبعثولكش. عندك زوج بلايص عندك 3 بلايص. عندك اكسون بروفونس وعندك نونت وعندك بيرفيت. كي يقولوا لك 3 هادو ما عندناش صايي ما تزيدش تكسر راسك مع فرنسا. وواحد ما يكذب عليك ولا يقول لك انا درك نجيب لك لو ديكري. وعندك الجزائر دونك كي ما تلقاهاش في فرنسا راحين يقولوا لك بالك نلقاو الديكري تاعك في الجزائر. هذيك الساعه يوليو يدخلوا اون اكسيون لي فولور اي لي زارناكور. يروحوا يترافيكيو لك ورقه ويقول لك اني لقيت لك الديكري. الورقه هذه اللي راح يجيبها لك اني با فالابل. حتى ولو كان اتصلوا بي انا ونجيب لكم الديكري من لوجيسيال من لا باز دو دوني اوريجينال. الاوريجينال هذا اللي راح نجيبها لكم انا ما يستعرفوش بها. غدوه كي يتصل بيا واحد فيكم يقول لي دير لي التفتيش راني ندير له التفتيش. وعندنا لي زارشيفيست اللي يديروا التفتيش دي زيكسبير. ساعه نلقاو الكعبه هذيك ساعه انا نعطيها له ونقول له ونزيد نوجهه ونوريونتيه. نقول له هاد الورقه هذه ابعثها للاس دي اي ان اف قول لهم نحب une ampliation de ce décret. كي تبعثوا لي l'ampliation de ce décret كي يبعثوها لك ما يبعثوها لكش على يد البوسطه يبعثوها لك على يد القنصليه. ويكون فيها لو كاشي دو غريفيي تاع المينيستير دو لانتيريور ويكون فيها الكاشي تاع الاخر. باسكو حتى في القنصليه عندهم ان غريفيي اللي وين تروح تلقى لي غريفيي
يكاشيها لك هذاك لاجون ادمينستراتيف باللي كوم كوا يبعث لك كونفوكاسيون يقول لك روح تديك وقتك. كي تكون عندك الورقه هذيك وفيها الكاشي تاع لو كونسولا والكاشي تاع لو اس دي ان اف ولا تاع بيرفيت، ثم تقدر تقول ندير اون دوموند دو سي ان اف. الباقي كل سي على بوبال. دونك ما تقعدوش باقيين عايشين في الحلم، سواء عندك سواء ما عندكش. بصح باش تروح دير انت ما عندك والو، تروح دير اون دوموند دو سي ان اف. لا دوموند دو سي ان اف هذيك ني با فالابل. وكاين لا مود جديده دركا واش قالوا لهم اي واحد عنده حق باش يدير اون دوموند دو ريانتيغراسيون. وي ناس اللي كانوا في الجزائر بكري وكانت عندهم الجنسيه ووضروا الجنسيه تاعهم، ولادهم عندهم حق باش يدومونديو لا ريانتيغراسيون دون لا ناسيوناليتي فرونسيز، سواء يحطها في المكان اللي ساكن فيه في فرنسا، سواء يبعثها على يد القنصليه. بصح دركا او مينيستير دو لانتيريور. بصح دركا المشكل سكو كي دير لا دوموند دو ريانتيغراسيون راهم يقولوا لك لا كونديسيون دو ريزيدونس ايت اوبليغاتوار. بون انت بيان سور كي نقول لك لا ريزيدونس اوبليغاتوار يقول لك بون كي عاد لا ريزيدونس اوبليغاتوار على يتمسخروا بينا يقولوا لنا اكتبوا للقنصليه. نقول لكم انا على واش يقولوا لكم اكتبوا للقنصليه. يقولوا لكم اكتبوا للقنصليه خاطر ماش حنا لهنا في الجزائر عندنا قطع الناس اللي راهم قاعدين يخدموا في القنصليه وهما اجنبيين ماهمش فرنسيس. انت غدوه عيطولك قنصليه يحتاجوك تخدم افوكا ولا تخدم طبيب ولا تخدم اي حاجه، يعيطولك يقولوا لك ارواح نحتاجو طبيب يخدم مع القنصليه. تقول لهم انت راني موجود وتروح تخدم عندهم، دير معاهم ان كونطرا، تخدم مع القنصليه مده 5 سنين. بعد 5 سنين تعتبر باللي مادام خدمت معاهم تعتبر ريزيدونس. On appelle ça l'assimilation à résidence. Si vous avez travaillé avec un organisme français, donc يحسبوها لك ريزيدونس لاش تا ماكش ساكن في فرنسا. هذيك الساعه الانسان اللي خدام مع القنصليه ولا اللي خدام مع كومبوس فرانس ولا اللي خدام مع اون سوسيتي فرونسيز ويسلك مع الفرنسيس ويخدم معاهم مده 5 سنين، عنده حق باش يدير لا دوموند دو ريانتيغراسيون. وفيها يعني ملف خاص بهم هما، هادوك الملفات يقبلوهم، هادوك مقبولين. بصح باش واحد سكن في الجزائر عمره ما سكن في فرنسا ويروح يدير اون دوموند دو ريانتيغراسيون، تروح عند ليكريفان بوبليك يقول لك عندك حق بدون ما يطلب عليك الورقه اللي يثبتوا باللي خدمت مع فرنسا. تسمى سواء ما يعرفش سواء يكذب عليك، هذا ما كان. دونك هضرنا على الناس اللي يسالوا في الجنسيه، ناس اللي عندهم لي سي ان اف، ناس اللي عندهم لي ديكري تاع فرنسا، ناس اللي عندهم لي ديكري فيهم الامضاء تاع وكيل دوله تاع الجزائر، اللي فيهم الكاشي تاع الجوج تاع الجزائر ولا تاع الكريفي تاع الجزائر، هادو مقبولين. الباقي كل اللي يقول لك انا راني لقيت فوتوكوبي وانا لقيت هكا وانا لقيت هكا، هذا كل كما قال كما ساعات واحد اتصل بي انا قلت له الورقه تاعك ني با فالابل، هو قال لي لا الي فالابل معزه وطارت. قلت له معليش فازي، قلت له اخي هو اللي راح يتعب وهو اللي راح يخرج السورد من جيبو، اون سون فيش. دونك لي زونسيان كومباتون ما يسالوش. بالك كي كانت فرنسا لهنا لي زونسيان كومباتون اللي طلبوا الجنسيه بالك العدد تاعهم 1 في 10,000. هذا ما كان. لو كان جاو لي زونسيان كومباتون اللي قلتها لكم 100 خطره، كان جاو لي زونسيان كومباتون يسالوا في الجنسيه وعندهم كامل الديكريات، كان الجزائر كامله درك تطلع. شكون اللي ما عندوش واحد جدو ولا جدو اللي كان في الجيش؟ شكون اللي ما عندوش؟ هيا شش تلقاو لي جزائري يقول لك انا ما عنديش انسيان كومباتون في العائله، ما كانش، كامل عندهم. دونك داروا الدعايه هذه عندها صافي ان بون مومون، ناس راهي قاعده تخربش دوبي 10-15 بدون فايده، تا حاجه تحوس عليها عام 2-3 تا 15 سنه وانت تفتش.
سي با بوسيبل. ابري 15 راح تخلقها بالسيف، هي ما تكزيستيش. كي تقعد 100 سنه وانت تفتش ما تلقاهاش. دونك يفو ليسي طومبي و فوت الحاجه اخرى اللي فيها الفايده، وما تضيعش الحياه تاعك ولا وقتك في الخيال. اللي عندهم لي سي ان اف، اللي عندهم لي ديكري تاع فرنسا، اللي عندهم لي ديكري ممضيين سواء من عند بير خادم ولا تاع فرنسا ولا تاع وكيل دوله ولا تاع الجوج، داكور لا يا با بروبليم. لو ريست كامل ناس اللي يقول لك انا جدي عنده لا ليجيون ايترونجير سي با فالابل، اللي يقول لك انا بابا مات على جال فرنسا سي با فالابل، اللي يقول لك انا بابا كان حركي سي با فالابل، اللي يقول لك انا بابا كان كذا وكذا سي با فالابل. كاين فرد نوع تاع لي زونسيان كومباتون اللي دخلوهم في لي زونيتي فرونسيز وعطاو لهم الجنسيه مسجلين فرونسي، هادو سي لي زواف. لي زواف هادو 99% واش يكونوا مراركه خاطين جزائريين. لي زواف هادو فيهم لي ماروكان لي سينيغالي. هذاك الوقت كي طلبوا المعاونه قال لك الجيش تاع فرنسا غير كافي، كي كانوا محتلين الجزائر محتلين قداش دوله، كي بدات الحاله تزعبط وكلش ولاو طلبوا لو رونفور. باش يطلبوا لو رونفور واش عطاو لهم الجنسيه. قال لك اللي يقبل يجي يحارب معنا نعطيوه الجنسيه. دونك لو كور دي زواف هادو كي سون فرونسي. هذا نهضر على لي سينيغالي et les Marocains. عندك le cas des Safi, ceux qui ont participé en tant que cavaliers durant les événements de 1870, parce que maintenant ça j'oublie en 1870 ثاني وقع الحرب بين فرنسا والألمان. داو قطعة من الجزائريين داوهم لتما، ولي لا كافاليريا هذاك الوقت ما عندهمش شاحنات وما عندهمش الكماين، ما عندهمش طوموبيلات وكلش، كانوا لي كانون كانوا الامور هذوك الكل كانوا يجبدوهم بالحصنه. دونك وكانت لا كافاليري فرونسيز كانت متكونه تقريب 70% سيتي دي نور افريكان. دونك اللي تلقاو لا مونسيون صافي صح شارك مع فرنسا في هذاك الوقت، بصح ça ne veut pas dire qu'il est français. لو صافي هذا لو كان ما يطلبش الجنسيه ما يمدوهالوش، كي هو كي الديبوتي كي القايد كي الاغا كي البشاغه الى اخره. دركا باش نديرو ريزومي توتال. لو ريزومي دو لا فيديو تاع اليوم سي كو اللي يحب يدير اون دوموند دو سي ان اف بار فيلياسيون لازم له بيان. القانون تاع فرنسا يقول سي تو دوموندور دو بروفي كيل اي فرونسي. موش هو ce n'est pas à lui de prouver que vous n'êtes pas français. لا، كل المسؤولية عليك انت. جيب البيان باللي راك فرنسي. دونك ما تخليوش لي زارناكور يبقاو يتمسخروا بكم، وما تخليوش لي زارناكور ثاني يتمسخروا بكم بالنسبة المادة 30-3 لارتيكل 30-3. نحب نتكلم عليها آخر مرة، يعني كل خطرة نقول آخر مرة بصح كل خطرة نتراجع. لارتيكل 30-3 ce n'est pas un obstacle. ماهيش حاجة خاطر ماش علاش. كي يحبسوا لي دوموند دو سي ان اف كيما راهم يقولوا هادو لي زيسكرو، يقولوا لكم سوا مبوقل ما يعرفش يطبق، يقول لك الجزائر دات الاستقلال 62 لحقت 2012 فاتوا لي 50 ans سي بون ما تسالش. حنا عندنا ناس اللي فاتوا 60 سنة، عندنا ناس اللي فاتوا 65 سنة من العمر تاعهم. سي دي جون كي سون اجي. اليوم en 2020 شحال عندها من اللي استقلت الجزائر؟ نحسبوها نقولوا à partir de 62 ça fait 58 ans. نورمالمون ما يمدلوش سي ان اف. كيفاش جاب سي ان اف تاعو؟ vous êtes pas posé la question؟ كان الناس اللي داو سي ان اف en 2013، كان اللي داو en 2014 2015 2016 2017. en 2021 درت لكم قائمه تاع الناس اللي داو لا ناسيوناليتي فرونسيز. واش كانوا مخلطين تاع الجزائر؟ درت لكم تاع الجزائر. في تاع الجزائر تاع عام 2021
درت لكم اون ليست فيها تقريب 500 كعبة تاع الناس، فال 500 هذوك فيهم 40 واحد اللي ساكنين هنا في الجزائر وداو الجنسية تاعهم en 2021، ما نقولوش 2018 ولا 2019، داوها غير في جونفيي فيفريي. كاين اللي من قسنطينة، كاين اللي راهم من، وهاد الناس هادو كانوا معكوسين طبقوا عليهم لارتيكل 30-3. بس على واش داو الجنسية تاعهم؟ داو الجنسية تاعهم خاطر ماش الناس هادو من بكري باغيين يطلعوا لفرنسا لقاو الصعوبات مع القنصلية، طاحوا في دي افوكا ركاز. ils sont tombés avec de vrais avocats. نهار فات لاكسيون ديكلاراتوار تاعهم او تريبيونال، ابان لافوكا تاعهم خبط عليهم الطابله قالوا لهم انا فاهموني، لكان القنصليه ما يحبوش يمدوا لي الفيزا على اساس راني فرنسي، و لو بول دو لا ناسيوناليتي ما حبش يمد لي السي ان اف على اساس ما جبتش لا بروف. دونك سوا لو بول يكذب سوا القنصليه يكذبوا كومام. كيف راح ندير؟ يا منا بيضه يا منا كحله. دونك ان افوكا كي بريزونتي القضيه في هذه الحاله قالك وي لا بروف لازم انا نجيب لا بروف باللي راني فرنسي، بصح انتوما درتو لي امباراج ما خليتونيش باش نبروفي باللي راني فرنسي. انا نعرف كاين ناس من عام 2000 وهما فرنسيس ويحوسوا باش يطلعوا لفرنسا، داروا دي دوموند دو فيزا ما كاش، داروا دي دوموند دو ليسي باسي قالك لا جيب لي السي ان اف. اخويا على واش نجيب لك السي ان اف؟ باش تبروفي باللي راك فرنسي، بصح هاك ما حبيتش تعطي لي الفيزا قلت لي باللي راك فرنسي. تما نتوما ما كانش الحل معاكم. لكان انت راك تقول باللي على القنصليه، لكان راك تقول ما نقدرش نعطي لك لو باسبور، لازم تبروفي لي باللي راك فرنسي، ça veut dire que je suis pas français. دونك كي ندير لو دوموند دو فيزا ما تعكسنيش تقول لي ما نعطيلكش الفيزا باسكو فوزيت فرونسي. هادو هما لي بياج اللي قاعدين يديروا فيهم. دونك هو الحل الوحيد سي لاكسيون ديكلاراتوار، بصح لاكسيون ديكلاراتوار وحدها راهي ما تكفيش، لازم يكون ان افوكا كي كوني لا بسيكولوجي، un avocat qui connaît le droit, un avocat qui connaît la loi, et un avocat qui sache parler, qui ait ce qu'on appelle un sens de la répartie, qui sache comment répondre à un juge et comment répondre à... زيد بزيادة كاين ناس اللي طلبوا الجنسية من عام الفينات، وكي لحقت 2012 حابين يطبقوا عليهم لارتيكل 30-3، الور كي تعطيله جات من عندهم هما، ما جاتش من عند الانسان اللي طلب الجنسيه. الانسان لا بوسيسيون ديتا من وقتاش يبداو يحسبوها من نهار اللي يطلب الجنسيه تاعو. نهار طلب الجنسيه تاعو على واش طلبها؟ باسكو لي فرونسي. دونك كي يجيب لهم البيان تاع الرفي الاول والرفي الثاني والرفي الثالث، غدوه كي يكون عنده ان بون افوكا يقول لك مون كليون موا دوموندي سا ناسيوناليتي en 2003. Et aujourd'hui, vous me sortez l'article 30-3, c'est quoi ce cirque? Mon client a toujours été français. لازم يكون avocat. Vraiment, les réclames avocats اللي يهضر مع قلبه. Il faut que ce soit un avocat convaincant. Il faut pas que ce soit واحد من ما نعرف منين نجيبوا فيهم انتوما لي زافوكا هادو، تروحوا تلقاو مع واحد الفرنساويه ما يعرفش يهضرها ويقول لك انا نعرف ان avocat. ويش يكون l'avocat? Les avocats فيهم وعليهم. Il y a les bons avocats, il y a les mauvais avocats, il y a des avocats escrocs, il y a des avocats arnaqueurs. فيهم وعليهم. كلمة افوكا وحدها ما تكفيش، لازم تخير لافوكا تاعك، لازم تخير واحد اللي صح يكون ان فري افوكا. بالك يكون غالي بس يجيب لك الحقوق تاعك. وكي تكونوا نتوما في عرش قالك رانا درنا اون ديزان دو دوموند مع بعضنا، يفو با تكونوا انانيين. كي تطيحوا افيك ان افوكا اللي قادر باش يجيب حقوق تاع واحد فيكم، تتفاهموا في بعضكم. قالك حنا دركا باش نديروا كل مع بعضنا لا دوموند دو سي ان اف ما تصلحش، سافا نو ريفونيغ ترو شير. نتفاهموا في بعضنا، نخيروا واحد فينا اللي عنده احسن دوسيي فينا يبعث الدوسيي تاعو، وقد ما تكونوا قراب لافيلياسيون خير من ما تبعدوها. دونك
كي تكون نقولوا امراه وعندها الاولاد دو بريفيرونس هي اللي تطلب الجنسيه، يفو با هي تقول لك بون معليش نخلي ولدي يطلبها. لا، celui qui est le plus près en question de filiation هو اللي لازم يطلب الجنسيه تاعو. دونك تتفاهموا ديروا ان تري بون افوكا. اون فوا درتو لافوكا هذا وجاب لكم الحقوق تاعكم، راكم جربتوا مع فرد عبد. اون فوا يجيب السي ان اف تاعو مالغري عنده لارتيكل 30-3، بعد ساعه اللي تابعين ليه يقدروا حتى هما يريكلاميو. فهمتوا كيفاش درك كومون سا فونكسيون؟ دونك سي كوم سا كي فو فير. انا تبان لي يعني فهمتكم في المشكل هذا تاع لارتيكل 30-3. هذا كاين قداش من استوس باش علاش لو جوج ما يعرفش خدمته. علاش تلقى فاميله واحده 6 من الناس طلبوا السي ان اف، 3 يمدوا لهم 3 ما يمدوا لهمش. علاش؟ خاطر ماش لي زافوكا هادو دوسيي تاعك كي يفوت على يد العداله. بون لو جوج اللي راح يوقف يشوف الملف تاعك ولو جوج اللي راح يوقف يشوف الملف تاع خوك ولا تاع اختك سي با لي ميم. كل خطره يجيب ان جوج جديد. اليوم سي تال جوج كي سييجي، دومان سي ان اوتر جوج. اليوم انت ظاهرك طاحت في ان جوج انتيليجون وقنعوا لافوكا باللي انت خاطي، باللي لا بوليتيك تاع فرنسا اون ماتيير دو فيزا اون ماتيير تاع ركيلات والامور هادو يوليو يدخلوا فيها حقوق الانسان. وما تنساوش باللي فرنسا اول حاجه عندهم قانون بس عندهم العداله. لا ارتيكل 30 ولا با ارتيكل 30، دائما العداله هي اللي تربح في فرنسا. الحقره جامي يربح، قدر يربح مره الاولى بصح كي تتبع لافير تدي. دونك نقول لكم انا الناس هادو اللي قاسهم لارتيكل 30-3 عندكم 80%. Vous avez 80% de chance de réussir votre action déclaratoire. Il ne faut pas lâcher. ما تطلقش لافير قال لك انا ندير لاكسيون ديكلاراتوار بصح فيها شروط. لاكسيون ديكلاراتوار تاعك لازم تخير لافوكا. بون اليوم عطيت لكم ان اكزومبل باسكو دي افوكا جون كوني اون كارونتين ils sont tous très très bons وكل لاباس بهم. سميت لكم واحده من لي زافوكا اللي نعرفهم، هذه ماتر سيسيل بوريز. علاش؟ خاطر ماش عندها 85% دو ريوسيت. وعندي نوتر افوكات ما نقول لكمش عليها شكون، بعد ساعه نعاود ندير لكم قائمه. واش قالت لي؟ قالت لي monsieur je serai disposé à collaborer avec vous dans la mesure وين تبعث لي الدوسيات qu'on peut défendre، ما تبعثليش دي دوسيي فيد. خاطر ماش كاين واحد العبد اتصل بيا واحد اليامات بعث لي الديكريات تاعو قال لي شوفهم لي ترى صحاح ولا ماهمش صحاح. قلت له الديكريات تاعك فو. والراجل هذا اللي الديكري هذو شرا 4 باش يضمن السي ان اف تاعو، في 4 ماهمش صحاح، خسر تقريبا 300 مليون. وحصل مع ليكريفان بوبليك هذا تاع تيزي وزو هو اللي باعهم له، ادالوه 300 مليون. عشا ليكريفان بوبليك هذا تاع تيزي وزو عشا كومون يسابيل طاهر. عشا الطاهر هذا ملي كان بايع له لي ديكري قال له جيب لي البيان باللي الديكري تاعي موش صحيح. مالا واش دار السيد هذا؟ كي ما حبش يستعرف بالهضره تاعي دار اون افوكات. راحت لافوكات تاع فرنسا ديبلاصات روحها لنونت وطلبت وعطات لهم الورق هادو، قالوا لها لي بابيي هادو يسون فو. وزاد راحت البيير فيت قالوا لها يسون فو. تسمى الهضره تاعي ما كلاتش. حتى نبعثت له لافوكات تاع فرنسا قالت له يا ولدي لي بابي تاعك كي نو سون با فالابل، هز تاعك وروح رجع عند السيد اللي باعهم لك ودبر راسك انت وياه. خاطر ماش علاش لو كان جاو الورق هادو صحاح لافوكات تجيب له لوريجينال، كي تجيب له لوريجينال يقدر يدير بها الدوموند سي ان اف. دونك لي زيكريفان بوبليك هادو اللي عندهم لي سي دي روم واش ولاو يديروا؟ بالاخص لي سي دي روم تاع 1900 1950. علاش؟
خاطر ماش هادوك ساهلين للتزوير. يجبد الطابلو يفاصل الاسم تاع القاوري هذاك ويحط فيها الاسم تاع الانسان هذا، زبير بن عبد الله بن كذا بن كذا. ولا يروح الجورنال اوفيسيال يلقى لا ليست تاع الجماعه هذوك اللي كانوا في الجيش بكري، يهز الاسم تاعو ويلصقوه في الديكري، يقول له هاو الديكري تاع تاجنس تاعك. دونك بالنسبه للارتيكل 30-3 سي با لا فان دو موند. نقول لكم انا راح نولي لكم بعد ساعه، راح ندير لكم قائمه تاع الناس اللي ترفزوا لهم لو سكون ابل le certificat de nationalité a été refusé par le pôle de la nationalité على جال la possession d'état. ولكن هاد الناس هادو كاين اللي داروا لاكسيون ديكلاراتوار وفات لافير تاعهم على العداله، واللي عندهم لي بون افوكا كمل داو السي ان اف تاعهم. خاطر ماش هادي راهي ناحيه حقوق ماهيش ناحيه قانون. لا كان قانون هذا راح يحقرك. المزيه فرنسا عندها العداله، عندها العداله صح والجوج يخمم، جوج هو اللي يقرر موش القانون اللي يقرر. جوج كي يشوف باللي الانسان هذا صح، من بكري كان يجري على الجنسيه ولقى التعركيلات ولقى المشاكل وما قدرش يدير الفيزا وما قدرش هذيك وما قدرش هذيك، هذه داخله في الخدمه تاع لافوكا. لافوكا هو اللي لازم يقنع الجوج باش يعطيلك الجنسيه تاعك بعد تديها ثانيه راسك مرفوع وما دار فيك حتى مزيه. هذه اون ابل سا لو دروا. نزيد نعطي لكم معلومه الاخرى قبل ما نكمل لا فيديو هذه. اليوم اكطويلمون راهم دايرين ان بروجي دو لوا à l'Assemblée على جال لارتيكل 30-3. علاش؟ خاطر ما لقاو باللي ولاو يستعملوا الارتيكل هذا باش يحقروا به الناس، والناس اللي عايشين في الخارج ما كانش اللي يوجههم. حتى ولو كان تروح لاسومبلي دي فرونسي دي ليترونجي ولا تروحوا كونسولا وكلش، في القنصليه عندهم ان ديفونسور دي دروا، بس ان ديفونسور دي دروا تاع البلاد سمعت ما يكسر راسو ما والو. تروح عنده تقول له خويا هاو المشكل تاعي، يقول لك انا لي سيرتيفيكات ناسيوناليتي خاطيني، وهو كذاب. سيرتيفيكات ناسيوناليتي تابع ليه ديفونسور دي دروا. هاك تروح لاباج تاع لي ديفونسور دي دروا يقول لك لو ديفونسور دي دروا ايتابيليتي ا اونتري اون اكسيون في حال وين يكون مشكل بين المواطن والاداره. هو اللي راح يدخل بيناتكم، هو اللي راح يروح للإدارة، هو اللي راح يخبط عليهم الطابلة يقول لهم السيد هذا عنده حق، على تميزروا فيه هكا. دونك الناس اللي مازالوا مسبسين على الارتيكل 30-3 نو، ربي كبير. الحمد لله كاين القوانين، كاين الحقوق، كاين الاخر اللي يحب يدير لاكسيون ديكلاراتوار تاعو à la condition عندكم فرد كونديسيون. لا كونديسيون il faut que ce soit un bon avocat. il faut pas تحطوا لي ان ارناكور ولا تحطوا لي سراق ولا تحطوا لي ان كوميرسون. ان افوكا غدوه يضحك لك يقول لك وي با دو بروبليم، انا يسهلها لك خلاص، يحكم عليك الصوار دي لحوم في جيبه ومن بعد يولي يقول يشوف على السكرتير يقول لها بون افير كلاسي سي كي النوفو كليون. هذه هي. كي نتوما اللي راكم دخلتوا لي ريزو سوسيو والامور هادو، او عندكم لي سيت انترنت، عندكم لي سيت انترنت هادو تقدروا تتبعوا لا سيمات، تقدروا تتبعوا لوجيستي مثلا. درك نجبد لكم وحده لهنا بون ان اكزومبل وين تلقاو المعلومات صحاح. فوالا بون ان شاء الله تكون لا كونيكسيون مليحه. بون لوجيستي فوالا le GISTI, le droit, donc aider le bon bilan, contact, تقدروا تكتبوا لهم تبعثوا لهم. عندهم شوف عندهم دي ادمينستراسيون، عندهم دي سانديكا، عندهم دي كوليكتيف، دي بيرمانونس، وما يدخلوا رواحهم في اي حاجه اللي تابعه. عندكم تاع لي سون بابيي، حتى من الجماعه اللي ما عندهمش الكوارت يدخلوا دوسيي نوار دي ناتوراليزاسيون، كونديسيون دو ريزيدونس، كونديسيون دو موراليتي، كونديسيون داسيميلاسيون. عندكم الحقوق لهنا، عندكم لا جوريبرودونس، عندكم لو كونتونسيو. حنا نديرو لهنا مثلا نديرو سيرفيس، نديرو مثلا ناسيوناليتي. بون
دار التفتيش تاعها بون نكليكيو على الناسيوناليتي واش راح تعطينا. بون الوغ double nationalité, il y a quelqu'un la nationalité, la décolonisation et la nationalité, le guide de la nationalité française, comment prouver qu'on est français, les anciens colonisés encombrants, genre la réforme du droit de la nationalité française, le droit du sang et la nationalité, la condition de la nationalité, etc. etc. هاد الامور هادو كل موجودين في الانترنت. عندكم ثاني كيفاش يقولوا لها لا سيماد ثاني كيف حتى هي تجري لكم مع الامور هادو. وهادو كل سو سون دي زورغانيزاسيون اي سي غراتوي، يعطي لك المعلومات غراتوي. دونك هو يعطي لك معلومات صحاح، ما يقولكش راني مقابل لا تور ايفل واني حواس وان شاء الله درك نفريها لكم وكذا وكذا. كيف جي با بوزوان دو بلا بلا بلا، ما نسحقش انا لو بلا بلا بلا. انا نحتاج اعطيت لك سؤال جاوبني، اعطي لي جواب اللي يقنعني، اعطي لي جواب شي با انا يفو دو كونكري. كي يبقى يبلاغي معكم ويحكي على لي فاكونس تاعو في الخارج، si je ne vois pas en quoi ça va m'aider. Donc la CIMAD هذه c'est un site humanitaire. أي واحد اللي تحقر في أي حاجة يتدخلوا فيها. Voilà. هما لهنا واش حاطين mieux comprendre la procédure française en cas de décès d'une personne exilée pour faciliter l'accompagnement des proches et les familles. كي تروحوا عند المسلمين باش تجيب واحد مات في فرنسا 7000 يورو، كي تروح عند لا سيمات هادو راهم كفار ماهمش مسلمين، هادو يعاونوك يلموا لك صوارت، تروح تحط لهم ان دوسيي اون 24 اور يلموا لك هذيك 5000 6000 7000 يورو يعطيوها لك، ما تخسر والو. انفا هذيك تسمى نوليو فيها هضره اخرى. حنا رانا اليوم جينا باش نهضروا على لارتيكل 30-3. دونك لارتيكل 30-3 هذا ما تخافوش منه. كي يكون عندكم ان بون افوكا هذا هو لو بلوز امبورطون. فوالا دونك جو بونس اني هضرت شي اللي كان في راسي. بالك غدوه تجيني يزيدوا يجوني حوايج اخرين، خاطر ما تنساوش بلي القانون تاع فرنسا كل خطره فيها لي ميزاجور، كل خطره كاين جديد بالنسبه للقوانين، راهي تمشي وتزير بصح مهما يزيروها. حنا لا بلوبار يعني نحكيو على جماعه الجزائر، وين يكون مشكل يكون باب تاعو. ما كانش حاجه اللي ما عندهاش لا سوليوشن، كلش عنده لا سوليوشن. توت شوز ا اون سوليوشن. دونك نتوما الفرنسيس الحاجه اللي راح تحميكم لا كونستيتيوشن تاع 1789 واحد ما هضر عليها، وعندكم لا جوستيس. قانون يجي اون تروازيام بوزيسيون، قانون ما يقدرش يغلب لا جوستيس وما يقدرش يغلب لا كونستيتيوشن. وهاد الامور هادو في ثلاثه شكون اللي يعرفهم لافوكا اللي راه يدافع عليك. لكن لافوكا واصل في لا كونستيتيوشن فرونسيز وواصل في الاخر في لا جوستيس، لو دروا لا جوستيس، سي ان اف تاعك تجيبو. وكاينين دي زافوكا اللي راهم كابابل، وكاينه اون ميثود باش تجيب السي ان اف تاعك. والسي ان اف تاعك يجيبو ماكش راح تجيبو فوضى، كل واحد يغني زي وخلطوا جلطوا. مديرين لي جروب تاع لي زونسيان كومباتون اللي ما عندهم حتى حقوق ومازالوا يتبعوا فيهم، وراني نشوف كل نهار يزيدوا عندهم لي زابوني. دونك هادوك تقدروا تقولوا باللي لي جروب هادو تاع اللي مديرينهم سوا تاع لا ناسيوناليتي ولا تاع لي ديكري، هادوك سو سون دي جروب اللي قاعدين يبيعوا في الخيال. دونك منه جاي اللي يحب يتصل بالافوكا، دي زافوكا كابابل تاع فرنسا كاينين، اللي عنده الامكانيات نوجهوه غراتويتمون. اللي يحب يدير لا كونسلطاسيون جوريديك كيف بس ما تنساوش باللي كي ديروا كونسلطاسيون جوريديك يعني مانيش وحدي. كونسلطاسيون جوريديك لازم تبعث لي ملف باش لافوكا يقدر يجاوبك. دي زافوكا تاع بلاش اللي يجاوبوا في فرنسا كاينين، اللي يديروا لي كونسلطاسيون جوريديك بلاش كاينين، اللي يدير لك اي حاجه. المهم اللي تابعه للجنسيه عندهم لا ميزون دي زافوكا، عندكم لو فيلاج دي زافوكا، عندكم لا ميزون دو دروا،
عندك لا ميزون دي افوكا تاني كاينه، هادو كل يجاوبوكم غراتويتمون، ما تخسروا روحكم ما والو. الناس اللي عندهم الامكانيات ماديه هادوك كي يحب يربح الوقت يشوف ان بون افوكا، يلم الملف تاعو يسكانيه مليح ويدزو عند لافوكا بور كونسلطاسيون. لافوكا هذاك تاع الصوارت كي يكثر راح يطلب عليك 300 يورو، بصح كي يدير لك دراسه، كي يدير لك لانستركسيون تاع لو دوسيي راح يعطيك جواب صحيح. وانت يعني 300 يورو راح تقعد توضر 10 سنين من حياتك على جال 300 يورو، مي هذا هبال. لكن راك سور من روحك باللي تسال ابا اونجاجي، ماكوش راك قاعد تستنى، قاعدين دور استنى منا. كاين قطع الناس ثاني يقول لك انا عندي مستوى وراني واصل وراني قريت في الجامعه وكلش، انا الدوسي تاعي ما نمدوش الكاتب، ندير كلش لروحي، ويروح يقعد لك 3 سنين ولا 4 وهو يفتش في الانترنت هذا واش يقول، هذا واش يقول لا جوريبرودونس واش تقول. كان بزاف حوايج هو تبان له باللي الدوسي تاعو ما كانش كراك، غدوه يدفع الدوسي تاعو يبعثوا له ريفي ما يفهم فيها والو. انا واحد من الناس اتصل بيا من الجزائر، حط روحو غرون تيت، ضرب ما حبوش يمدولو لا ديسيزيون تاعو، لا ديسيزيون دو ريفي ما حبوش يمدوها له، عطلوه عام وهي محطوطه في القنصليه. وقال لي النهار الاول نشفع عليه، قال لي انا الدوسي تاعي من نمدو لحتى واحد ندير كلش لروحي. قلت له دبر راسك، راح دز الدوسي تاعو لفرنسا، بعد عام رجعوا له ريفوزي. بصح كي رجعوا له ريفوزي ما على بالوش، خاطر ماش لو ريفوجي على يد القنصليه، والقنصليه ما اتصلوش به. كي طولوا عليهم واش دار، عيط لهم في التليفون، انسيست عليهم، قالوا له اخويا بعثنا لك ريفو. هما نورمالمون ما يقولولوش بعثنا لك ريفو، كي عاد كسر لهم رساله تليفون لهم يجي واحد 50 مره. ما نعرف لو كان نحسبو غير حق التليفون بالك هو خسر واحد 10 ملايين زايد الوقت. قالوا له سي بون vous avez eu un refus. ومن بعد بدا يدور بالقنصليه 6 شهور وهو يكتب لهم وعيط عليهم وعيا باش يحكم رونديفو وكلش. كي كملوا 6 شهور كي خبطوه الحيوط مليح باش هذيك الساعه عاود اتصل بيا قال لي راني حاصل. قلت له واش المشكل تاعك؟ قال لي بعثوا لي ريفو، ما حبوش يمدوا لي لا ديسيزيون تاعي، وكي ما تكونش عنده لا ديسيزيون ما يقدرش يدير لاكسيون ديكلاراتوار، هادي مديرينها بالذمه. قال لي على وجه ربي شوف كيفاش عاوني فيها. ها واش نقولوا لو كان نقول لكم السيد بالك درك من بعد يسمع في لا فيديو تاعي يعرف روحو، جبتها له 48 اور. علاش؟ خاطر ماشي يقول لك en matière de la nationalité il y a l'art et la manière. الانسان اللي متركز غير في القانون هذاك ما يديهاش. لو دروا فرونسي يقول لك il faut prouver que vous êtes français par tout moyen, soit كون عندك بيان، سوا كنت قادر باش دير لا بوسيسيون ديتا دو فرونسي بكري بس وقعوا لك مشاكل داروا لك تعركيلات باش ما تقدرش تجيب لهم لا بروف. وهاد الامور هادو كل كي عاد انت في الخارج ما تقدرش تقابلهم تما في العداله، محتم عليك باش دير افوكا، ما تقدرش تدافع على روحك. يعني شخصيا لافوكا لازم هو اللي يجبد لك لي زيدي تاعو، لازم هو اللي يضرب عليك. il faut que ce soit un avocat par vocation, il faut pas que ce soit un avocat تاع الصوارد. لا كان افوكا تاع الصوارد ما يجيب لك حتى حقوق، ولا كان افوكا اوتوماتيكمون راح يخدم لازم تخلصو. بصح صوردك ما يروحوش في الباطل، راح يضرب عليك صح 80% يجيب لك الحقوق تاعك. هذا واش بغيت نقول لكم اخوتي، والسلام عليكم.